سمبوسة التوست السريعة من الأفكار الجميلة للمقبلات اللذيذة جدا واللي ما بتاخد وقت. أهم إشي إن هي كتير بسيطة وسهلة وطعمها طلع أكتر من رائع. أول إشي بمقلة على النار رح نحط شوية من الزبدة والزيت. أول ما تدوب الزبدة معنا رح نضيف عنا قطع البصل المفرومة بهالشكل. لما يدبل البصل رح أضيف الفلفلة الملونة، ممكن نضيف الخضراء أو فلفل حراء. أول ما يتسبكوا مع بعض بنضيف الدجاج. أول ما يتغير لون الدجاج رح نضيف تشكيلة من البهارات وبنرجع بنحركهم سوا بهالشكل. رح أضيف معلقة كبيرة من الجبن السائلة، إضافة اختيارية لو ما حبيتوا لا تضيفوها. وحبيت كمان إني أنا أضيف جبنة شرائح، وبهيك صارت عنا حشوتنا جاهزة. رح نجيب عنا خبز التوست الفريش. شلت هون الحواف وبلشت إني أنا أرق فيه بهالطريقة. جبت قوالب السمبوسة، ممكن تستخدموا أي قالب بدكم إياه، وحطيت فيه كمية من الحشوة وبعدين ضغطته كتير منيح. وبعدين بلشت إني أنا أشيل بالزوائد بهالطريقة، وهيك طلع الشكل معنا. رح نعمل التغطية. الحليب حطيت فيه بيضة، حطيت عليهم ملح وفلفل أسود وكمان الكعك المطحون. رح نخلطهم وبعدين رح نبلش نحط عنا قطع السمبوسة. أول إشي بالخليط السائل وبعدين بالكعك المطحون لحتى يغطيه كتير منيح. هيك صاروا كل الحبات جاهزين معنا. بهالمرحلة ممكن تفرزينوها. وهون عندي أنا بلشت أقلي بزيت غزير وحامي لحتى يصير معنا بهالشكل. وصحتين.